جينا نتكلم عن ايه الملخص بتاع الانتقالات في الدوري المصري حاليا. ان النادي الاهلي جاب امام عاشور، والنادي الاهلي جاب رضا سليم، ورضا سليم على فكره من اللعيبه المبشرين جدا في النادي الاهلي، واللعيبه اللي صوتها هيسمع بسرعه مع النادي الاهلي وهيندمج بسرعه مع الفريق. وثالث صفقه هو خالد عبد الفتاح، ان النادي الاهلي اشترى خالد عبد الفتاح وفعل بند الشراء بتاعه من سموحه، فبقى بالنسبه للنادي الاهلي ده لعيب النادي الاهلي خلاص. تيجي نادي الزمالك، نادي الزمالك ما عملش اي صفقات، وانا لما قلت ان الزمالك مش بيتكلم مع اي حد من اللعيبه كلام بقى ان هو احنا هنخلص في لعيب، كنت صح. لان الناس كلها طلعت اتكلمت على بلايلي ومعرفش على فرجاني، وناس طلعت اتكلمت على كذا اسم، وتيجي تتفاجئ ان اللعيبه دي بعد كده بتمضي مع انديه تانيه، لان الزمالك بيتكلم مع الناس لكن مفيش فلوس اصلا انت تخلص مع لعيب. تمام، فانا جيت قلت ايه؟ ان مثلا لو انت عايز لعيب للزمالك فتنقي بقى وتجيب من اللعيبه المصريين. يعني مثلا عندك لعيب زي حرس اللعيب